السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندي هذول تبعين اودي ار 6 في 6 سلندر. الزلمة طلب انه نفصله 5. هذول نفسهم فصلوا 5 ونصلحوا له 1. هلا عم نفصله ب5 صلحوا له 1. طبعا هاي الار 6 شوي معقدة، بدها ماكينة حديثة وبدك تكون دقيق جدا بالشغل. يلا على الخير، لازم تكونوا مصالحة دعاء.